الاخت فاطمة مع l'événement اللي باش يصير في جريد مع بالما. Merci beaucoup les chefs. نرجع نحكي مع مدام رايا بن جيزه اللي باش تحكي لنا على تظاهرة Ultramirage جريد. نعطيك الكلمة مدام، تفسرنا في الدورة الثالثة شنو فما. باهي، déjà انتم لازمني نفهم لكم شنو هي هذايا Ultramirage الجريد. هي سباق نتاع 100 كيلومتر جري على ساقين، donc العاب القوى، دوره 100 كيلومتر، donc يلزمها شوية تحضير معناتها، لكن فما زعيمه وفما برشا توانسة توا باش معناتها جيل جديد من العداء اللي هما قادرين يجريوا 100 كيلومتر في une seule étape، في مرحلة واحده. Bien sûr فما des check-points، يعني كل 15 20 كيلومتر يقفوا فيها، يرتاحوا، يشربوا ماء، نشوفوا معناتها point de ravitaillement، الطب يشوفوهم كان déshydratés ولا لا، كان امورهم باهيه. كان ما همش en bonne santé احنا نوقفوهم. عندنا معناتها معناتها organisation la possibilité المنظمين باش نقولوا لهم يقفوا. التظاهرة هذه en fait عندها donc ثلاثة اهداف. الهدف الاول هي باش تعطي تسويق وترويج منطقة الجريد وتوزر ونفطه والصحراء اللي نعرفوها. Surtout برشا des sportifs من برا يبداو يفركسوا على هذه les compétitions هذوما باش يجيو يشاركوا فيها برشا. احنا هذه النقطة معناتها الفرص، القوة نتاع تونس اللي هي جمال الصحراء و la possibilité d'organiser des événements sportifs هكايا اللي يعملونا marketing نتاع ال territoire ونجيبوا جيل جديد من les touristes اللي هما ما يقعدوش في l'hôtel نتاعهم، يجيو يحبوا. معناتها il y aura des touristes باش يجريوا ان شاء الله في عندنا justement توا عندنا قريب من 200 مسابق مسجلين واكثر من 22 جنسيه. الاكثرية نتاعهم جايين من فرنسا، انجلترا، ايطاليا، اسبانيا، فما شكون جاي من الهند، من اليابان، من روسيا، و bien sûr 60% من المشاركين توانسه. معناتها عندنا برشا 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 athlètes توانسة اللي قادرين يجريو 100 كيلومتر، et surtout نساء، puisque احنا توا الكل نساء، beaucoup de femmes tunisiennes. Est-ce qu'ils sont professionnels ولا؟ Alors فما des athlètes يسميهم les ultra trailers، ultra trail، اللي هما ما همش marathoniens. معناتها الماراثون يصير dans un stade على طريق معناتها goudronné، و trail يصير في الطبيعه، يلزموا اقل من 20% من ال circuit نتاعو يبدا piste والبقية الكل لازم طبيعه. Ultra هي المسافة اكثر من الماراثون، donc comme احنا 100 كيلومتر، donc ça s'appelle un ultra trail، وهي اول ultra trail international اللي يصير في تونس. Donc فيه دعم من وزارة السياحة وفيه دعم معناتها برشا مؤسسات تونسية اللي تامن به، que ce soit في ال sport ولا في التامينات، و l'eau بالما اللي هي donc المورد الرسمي نتاعنا، ويعطيهم صحة على خاطر هذه essentiel معناتها pour l'hydratation des sportifs. Donc sur le plan logistique، madame Raya، معناتها les touristes هذوما اللي جاوا قدمتوا لهم des packs انتوما، معناتها la résidence، قداش من نهار اقامتهم، le trail، الكل هذا الكل موجود. احنا عندنا donc في l'offre نتاعنا package حاضر الكل. يجيو من 26 سبتمبر، donc يهبطوا المطار تونس قرطاج، احنا من غاديكا نتكلفوا بهم، نهبطوهم حتى التوزر في البوس. عندهم 3 ليالي و4 ايام في نزل 4 نجوم في توزر يباتوا فيه. احنا غاديكا à partir du moment هما في تونس عندهم ال package اللي هو يتكلف لهم ارخص من حتى يعديو week-end يقعدوا في بلادهم. معناتها يجيو 4 ايام يجريوا فيها، يتفرهدوا بالكدا، يعيشوا معناتها تجربه الصحراء، يتعرفوا على تونس، يتعرفوا على تقاليدنا وعلى زين الجنوب، ويعاونوا surtout l'écosystème économique، يحركوا شوية الدنيا. Surtout احنا تولينا 3 سنين غاديكا في توزر، عندنا معناتها كيفاش نقولوا expérience ايجابية كبيرة ياسر. معناتها الولاية الكل تقف معنا، que ce soit المندوبيات الجهوية للسياحه، للصحه، للشباب والرياضه. احنا déjà عندنا معناتها مساند كيفاش نقولوا moral من عند وزارة الشباب والرياضه، وزارة السياحه. Bien sûr الناس الكل تقف غاديك على خاطر c'est un événement important. نجيبوا احنا catégorie جديدة من les visiteurs، وحتى التوانسة اللي يجيو برشا منهم ما يعرفوش توزر، ما يعرفوش نفطه، ما يعرفوش الصحراء. D'ailleurs يجيو توا ولاو يجيو مع عائلاتهم. اللي باش يجي يجري مثال يجي مع مرته وصغاره، ولا المدام هي باش تجي تجري يجي معاها راجلها واخواتها وصحباتها، يجيو ويشجعوهم، خاطر عندنا village de course اللي باش يصير donc le 28 سبتمبر. Donc هو الانطلاق يبدا 7 نتاع الصباح في ال location نتاع حرب النجوم اللي معروفة في نفطه. عنق جمل اللي اسمها pour les fans نتاع Star Wars اسمها Mos Espa. Donc احنا ال village، قرية السباق نتاعنا الكل اللي فيها ال point de départ وال point d'arrivée تصير غاديكا في عنق جمل. Donc الناس الكل يشيخوا، يحضروا على جماعه، ينطلقوا في يجريوا على رواحهم. Donc هما عندهم حدود معناتها في les barrières horaires، عندهم 20 ساعة باش يكملوا، exactement 20 ساعة باش يكملوا 100 كيلومتر. Donc نجم نقولوا احنا 5 كيلومتر، 5 كيلومتر في الساعه. Donc واحد كان يمشي بالقدا متعود ماشي نجم يكملوا، اما يخلط ماضي ساعتين نتاع الليل، يخرج 7 نتاع الصباح. Oui، très bien. باش نسالك على ال côté sécurité اول حاجه، وثاني حاجة باش نسالك على les prix، فماشي les prix؟ Alors sécurité، احنا الحمد لله عندنا معنا donc الشرطة نتاع توزر والحرس والامن الوطني، وعندنا زاده الجيش، ويعطيهم الصحة الجيش التونسي اللي يبدا حاضر mais de manière très discrète، خاطر كما تعرفوا هي تظاهرة حساسية تصير في الصحراء، وال terrain de jeu نتاعنا اكثر من 800 كيلومتر مربع، donc قش عليها منطقة كاملة en fait اللي يجريوا فيها 100 كيلومتر هكا. Donc d'un point de vue de sécurité نجم نقولوا احنا التظاهرة نتاعنا امورها 5 sur 5، ونشكروا d'ailleurs الجيش والامن الوطني والحرس والناس الكل اللي وفرونا معناتها الامكانيات باش التظاهرة هذه تصير de manière vraiment magnifique depuis trois éditions. Alors les prix، الحاجة هذه اللي باش تشهي برشا عباد اللي يشريوا سبدريات ويخرجوا يجريوا من توا، احنا نهديو en fait l'équivalent de 10 000 euros، prix de podium، podium féminin للنساء و podium masculin، على خاطر احنا مش نفس الجري ظهري. لا لا، فرد الجري، فرد الجري. احنا en fait اول جمعيه، الجمعية اللي تنظم Ultra Mirage الجريد اسمها Ultra Marathon Tunisie، اول جمعية اللي دخلت المساواة في الرياضه. Donc احنا نهديو 3000 اورو الاول راجل اللي معناتها يربح médaille d'or، واول امراه، donc 3000 euros، 1500 euros ميدالية فضة et 500 euros donc que ce soit pour la première homme ou la première femme. Donc عمناول اللي ربح هو مغربي اسمه رشيد المرابطي، هذا il fait partie des 5 meilleurs ultra trailers في العالم، وخوه ربح الميداليه البرونزيه، donc تبارك عليهم. الثاني c'était زوندري امدال. وعند النساء اول امراة هي واحدة suédoise اسمها اليزابيث بارنز، ربحت اول معناتها 3000 euros médaille d'or. الثانية c'était une Française اوريان دو جاردان، والثالثة تونسية اسمها شفيه هنداوي. يا ربي الحمد لله، exactement، شفيه هنداوي اللي هي توا سفيره Ultra Mirage في منطقة الساحل. D'ailleurs نحب نعمل un petit coucou ونعايد على جماعة الساحل، شفيه هنداوي والفريق نتاعها، surtout فخري فوراتي اللي هو سفيرنا في صفاقس، وجماعه Run in Sfax، على خاطر شهر رمضان كل انتم تخدموا، اما هما كل يوم سويعتين قبل شقان الفطر يخرج مع فريق باش يجريو 5 كيلومتر وهما صايمين. تصوروا معناتها كيفاش العقلية نتاع توانسة ولات مزيانه ياسر. مدام رايا، اخر سؤال، كان زوز اخر اسئلة كان تسمح. السؤال الاول، اذا كان فما ناس يتفرجوا فينا عجبتهم الحكاية ويحبوا يحضروا، نجموا يحضروا ناس normal على الاقل يتفرجوا ولا يلعبوا؟ Alors احنا اللي يحب يشارك ك معناتها athlète ينجم يقيد روحه على ultramirage.com، فما تسجيل للتوانسه وللجزيريه. عندنا اسوام sponsorisées بالجمعيه، على خاطر معناتها ماهمش اسوام كيما للبرانيين، نحبوا نشجعوا واحنا نحايلوا شوية quand même على التوانسة وعلى اخواننا في الجزائر. Donc يسجلوا حتى ال 5 اوت، 5 اوت نسكروا التسجيلات الكل، على خاطر احنا معناتها تظاهرة فيها des standards et des normes internationales، donc ما نجموش، ما فيهاش لعب، فيها برشا sécurité، فيها des assurances، فيها معناتها خدمة مع ministère de l'Intérieur وكل. Donc 5 اوت كل شيء يتسكر. الفايدة كفما site ينجم واللي يحب يحضر يجي كمثال family and friends، يحب يستمتع يعدي 4 ايام معنا يشجع وكل، عندنا اسوام زاده معقولة باش يجيو يحضروا معنا ويعملوا دوره، en plus يمشيو لشبيكه تمغزه، يدوروا معناتها غاديكا ويعديوا نهار في الصحراء. واللي يحب يجي هكاكا وحده مرحبا به، تونس محلوله. عندنا ال village de course يعرف اللي يبدا محلول 28 سبتمبر من 7 نتاع الصباح حتى ماضي ساعتين نتاع الليل. Donc يجيب صغيرات ويجي يعمل pique-nique، احنا déjà غاديكا في ال village فما buvette، فما قهوه، فما déjà décor نتاع Star Wars يعمل جو، وديما ماشية ال sud عندها بنا وحدها. حبيت نسال على بالما انا في النهايه، مدام، هي ك sponsor كيفاش؟ Alors Palma en fait هي fournisseur officiel d'eau. تعرفوا اللي احنا en fait كل coureur يستهلك 30 لتر ماء في ال 100 كيلومتر هذيا. Donc دور اول عام معاكم؟ اول عام معانا. Donc دور الماء قوي ياسر. و surtout احنا فرحانين ياسر على خاطر Eau Palma هي eau من الجنوب، من قفصه، واحنا on a معناتها حنون particulier على الجنوب، ونحبوا نشجعوا الشركات التونسية اللي هي معناتها تجي وتستثمر الكل وتشارك. و d'ailleurs les partenaires نتاعنا الكل احنا معناتها نخدموا معاهم الاول مره، والناس الكل معناتها ils ont cru في المشروع هذا، خاطر بالحق هو مشروع un peu spécial، mais خلق une dynamique مزيانه في ال sport، وبرشا توانسة معناتها تغرموا، جاتهم الدودة نتاع الجري. مشكوره. وقتاش، juste dernier mot للناس يتفرجوا، تعاود ذكرنا وقتاش؟ Alors Ultra Mirage، Ultra Mirage الجريد 100 كيلومتر، troisième édition نتاعها، الدورة الثالثه، باش تكون 28 سبتمبر 2019، 7 نتاع الصباح، rendez-vous في عنق جمل في نفطه. merci beaucoup madame رايا بنجيزه، مكلفة بالاتصال لتظاهره Ultra Mirage جريد 100 كيلومتر.